هذا ما تقدر تنمو
لا هذول اسماء على اسماء. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور من نور الله. Tam şurada o nokta işte bak. Şurada tam o nokta. Daha sen tu gittin ya. Gracias.